السلام عليكم بنات. إذا كان عندك قالب زي كده ما انت عارفة تقيسي الطول في العرض، كيف طريقة تعرفي المقدار اللي حتحتاجيه في الريزن من الريزن فيه؟ أهم شيء أول شيء لازم تكوني ظابطة السطح حقك بإنه يكون ما في ميلان. تجيب الميزان ده من عند محلات البناء، الدائرة اللي هي فقاعة الموية هذه إذا كانت في النص معناته السطح عندك مستوي. تمام. بعد كده تجيبي كاسة موية وتصبي في القالب. يعني أنا أخذ مقداري هذا، أشوفها هتاخده كله ولا لا، ممكن نصه، ممكن 3/4، ممكن كامل، أنا حشوف كم. تقريبا يعني أعتقد إنها حتاخده كله. تقريبا كامل الكاسة، يعني بقى شوية كده. تعرفي مقدارك في الريزن. طبعا انت حتاخديه مثلا على طبقة ولا طبقتين حسب، اذا كنت بتحطي كتابة حتحطي نص الكمية وتستنيه يجف، بعدين تخلطي الكمية التانية وتحطي النص التاني. واذا كان كلها دفعة واحدة حتخلطي الكاسة كاملة وبعدين تقسميه على كاساتك وتحطي فيه الالوان اللي انت حابه تعملي بيها القالب. وبكده عرفتي انه كيف نقيس لما يكون عندنا قالب غير منتظم. طبعا اذا منتظم حيكون نضرب الطول في العرض في العمق فيطلع لنا حجم القالب، لكن لما يكون غير منتظم هذه افضل طريقه لما تكوني ما انت عارفه قديش الريزن اللي حتستخدميه. كده عرفتي انت مقدار الكاسة، فتشوفي انت لما تعبي الريزن مع الهاردنر يكون مقدار الكاسة هذه. طبعا باستخدام الميزان حنظبط المقدار حق الريزن. يعني انت حتحطي الكاسة، طبعا بعد ما نحط الكاسة نفتح الميزان، تحطي الريزن فلنفرض 100، وبعدها تحطي المصلب 60. هذا بالنسبة للجرافيتي. اما بالنسبة للريزن التاني اللي هو حق الانصاري وفي مقادير تانية حق الانصاري بتاخدي الواحد عليها نص، يعني كل مقدار واحد من المصلب تاخدي عليه 2 من الريزن، او 1 ريزن نص مصلب. هذا في الانصاري. فكل قياس، كل شركة لها قياسها. عموما كده عرفنا انه كيف نطلع المقدار اللي هنستخدمه في القالب. فانت تاخدي مقدارك هنا على الكاسة وخلاص تقسمي الكاسة حقتك على الالوان وتبدأي تشتغلي.